حاجه بقى الطير المتحمر ده ترش عليه الملح بالفلفل. ادي الرز بتاع الحمام خلص، بس طبعا لازم نسيبه يبرد، مينفعش ابدا الحمام يتحشي جوه سخن. بسم الله نحشي بقى. في ناس ممكن تحشي من البطن، ناس تحشي من الرقبه كده يعني اهو، من هنا مفتوحه ومن هنا مفتوحه كده، من الرقبه وتدخلي. هي دي بتاخد وقت اكتر، انما البطن اسرع. طبعا الجناح ده لازم نرجعه لورا، في ناس بتقصه بس ترجعيه لورا عشان تبقى الحماميه مديه قيمه كده. ماشي، وما نوسخش الرز كله برضو. انا طبعا انا عارفه انتوا بتعرفوا تعملوا كل الحاجات دي، بس انا احب برضو اقول عشان لو في بنوتات صغيره بتتفرج علينا تاخد معلومه ولا حاجه يعني. بتططي عليه كده، نملهاش قوي عشان الرز لسه هيكبر. نحط بقى هنا كده الرجل بتاعتها كده حماميه مية مية. الميه بقى بتاعت الحمام فيها بصلايه كده 4/4، شويه فلفل اسود، بسم الله، ملح اهم حاجه، فصين حبهان، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. ننزل كده. الحمام بيقعد 40 دقيقه، متغطيش بقى عليه، نعمل كده. ايوه بس عشان غلط، عشان الحمام ما يفتحش. الصلصه بتاعه المكرونه، نحط شويه زيت، نحط بقى في الزيت كده شويه بابريكا، دي بس عشان تدي لون، عشان لو الطماطم شويه فلفل اسود، شويه كمون، شويه ملح، نجيب شويه سكر. طبعا انتوا حفظتوا موضوع السكر ده. دي هنحطها كده شريحتين بس كده تدي ريحه. في ناس بتخلطها مع الطماطم. ما شاء الله الحمام استوى، مفيش حاجه فيه اتفتحت اهو ما شاء الله. ننزل بقى بالحمام كده بسم الله، معلقه سمنه، مش معلقه، معلقتين سمنه يعني. نحط المكرونه بقى على الصلصه، طبعا سلقاها وسايبه فيها يعني مش سلقاها سلقه كامله، لا سايبه فيها سنه كده كسره كده. بصوا بقى بتبقى المكرونه المسلوقه دي بتبقى ليها طعم تاني مختلف غير المبكبكه بقى والحاجات اللي هي مستويه في الصلصه والكلام ده. جمال المكرونه بقى، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايكم بقى؟ مكرونه على اصولها يعني. حط بقى الشوربه، وحلوه قوي كده، ناعمه كده النهارده، صح ولا ايه؟